سلام. والله كومو استا كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين. المهم انا رجعت لكم راه نفس النهار، نهار السبت، ولكن هذه العشيه نتاع السبت كنا غنمشيو نيم للمدينه، ولكن ديما ملي كنديو نفوتو من هذا الجهه ولكن هذا السيد عيا وغادي يمشي يخدم، هذاك الشيء ما عندناش الوقت. وي عندك هاد السيد عيا، ماشي عيا، هاد السيد عنده خدمه. كنت ناعس هادشي ما قدرتش نفيقك، كان ناعس ومن شفتو ناعس هكاك ومع عيان صافي ومع صايم، قلت صافي غنخليه يرتاح. دابا هنا جينا ليدل، جيت نشوف واش نلقى. كوكوت مينوت. نو مسيو كوكوت. نو مسيو كويزين. فوالا جيت نشوف واش بقى ولا ما بقاش، حيت هذوك الايامات الاخرين فهاد كان يخدم وكان يجي عيان داكشي ما كنتش مشيت. كنحطوه لو 4 جوان على ما اظن، وغنمشيو نشوفو على الله نشوفو واش باقي ولا ما باقيش. يعني علاش ولا هاد المسيو كويزين في الكوزينه؟ علاش؟ حيت واحد بنادم ولا كاسو في لا كويزين. شكون هذا بنادم؟ واحد بنادم يعني باش مسيو كويزين يدخل في الدار يعني كاين بروبليم في لا كويزين. Tu vois? Il y a plus de chef, Avant il y avait un chef. Maintenant c'est monsieur cuisine. المهم غادي نمشيو لليدل نتسخروا من ليدل، وكاين واحد لابليكاسيون غنقول لكم عليها اللي قالوها لي بزاف تاع البنات، سميتها حلال اوبا. وإلا بقيتي Ça existe? وي سميتها حلال اوبا. الا بقيت عاقله ما حلال حرام ولا المهم غنخلي لكم لابليكاسيون، واخا ماشي مخلص عليها على حسب الاشهار ولا شي حاجه، من البنات بزاف اللي قالوا لي راها زوينه كتسكاني بها. لي كرواسون اللي كاينين في ليدل، l'application ça marche? Non ça marche pas parce que ما كاينش. voilà donc c'est pas une bonne application. المهم بالنسبه للحوايج الاخرين البنات غادي تسكانيو داك الكود sauf les croissants. تسكانيوه وغادي يقول لكم واش حلال ولا حرام، يعني واش فيها لي جيلاتين ولا واش فيها الجيلاتين تاع الحلوف ولا فيها الكول ولا واش حلال ولا حرام اون جينيرال. صافي البنات غنخليها لكم في صندوق الوصف باش تيليشارجيوها الا بغيتوها. المهم راني قلت لكم ما مخلص عليها ما والو، غير باش هكايا نتوما تستافدوا منها، حيت بزاف اللي قالوها لي في الانستغرام جاو عندي البنات وقالوا لي حياه تبقاي ديري هاد الابليكاسيون تاع حلال اوبا باش هكا تشوفي واش حلال ولا حرام باش تاكلي تكوني مهنيه. صافي البنات المهم نخليها لكم دابا. غير بغيت نقول لكم هاد الاخر هاد المعلومه، وخصنا نسيو هاد لابليكاسيون في ان جامبون دو كوشون. فوالا باش نشوفوا اسمو غايقول لنا كوم سا الا قلنا حلال في لو جامبون دو كوشون غير رميو لابليكاسيون ديريكت. صافي هكا هو التيست، لو فري تيست سي سا. بصح هذا بصح ان جامبون دو كوشون الا قالك حلال صافي ولا ناكلوه. يا باش سي بوسيبيليتي. المهم احنا وصلنا مزيه كيبان خاوي ما فيهش الناس بزاف، نقضيو الغرض ديالنا من بعد يمكن نفوتوا الاكسيون صافي ونرجعوا للدار. صايبت واحد الكيكه بحال هذيك اللي صايبت بعدا لهذاك جارنا باش نديها عند حماتي. المهم احنا وصلنا البنات، نخليكم معنا اذا لقيت شي حاجه ولا شي مزه ولا شي حاجه ضروري غادي نشارككم، وسمحوا لي على الطق نتاع اللوطو. هذا سيريال البنات، هذا كيعجبو بزاف كيكون زوين صراحه. تاع لي شوكولا، هذا تاع الشوكولا فيه الفواكه الجافه. ابري كاين تاع العسل هذا جديد جابوه مازال ما جربناه. شكون مجرباه؟ غران ولا هذا غيكون زوين. هذا البخي ديالو 3 اورو. زينو بالنسبه للشوفان بزاف اللي كنتو كتسولوني على الشوفان، المهم بزاف اللي كنتو كتسولوني على الشوفان. ها هو دابا بنات الشوفان في ليدل، ها هو الثمن ديالو فريمون رخيص بزاف. المهم غناخذو حيت انا بديت كندير الريجيم شويه. غناخذ واحد غير واحد المهم كاين القدره حتى هنايا ما هي غير القدره كتكون شي غاليه. شفتو اسمو نسيت من المرشي نسيت السلاطه. ها هي دي هنايا شوف شحال هادي. Cher client, une caisse carte bancaire uniquement va ouvrir. Veuillez déposer vos articles sur le tapis de caisse numéro 4. ندير نهار 3 دايره 79 سنتيم، المهم نديرو شي 8 دراهم وزوينه.
فوالا بنات لقيتهم، ها هما انتم. يس المهم هما هادو اللي بغانا، ما كاينين في ليدل نتاع بوفيغ، كاين بزاف. جو بونس غادي نزعم وغناخد واحد. فوالا بنات فؤاد غادي ياخد لي واحد، مي غادي يحط هذاك في الارض وغياخد هذا اللي محطوط باسكو نعرفو كيفاش داير. ياك فؤاد هاي شي واحد اللي كاين لتحت. وي انا زاده بس انا فرحانه بمسيو كويزين ديالي اللي غيعاوني في الطياب. المهم البنات حنا دابا في اكسيون وجيت ندور على فؤاد السيمانه الجايه. شحال بقى لك؟ شحال رحنا؟ لو 6 اللي هو لو 15 يدير 30 طون. المهم شريت له رمليات تنبات نوريكم ان شاء الله. شريت دوك الواقيت نتاع 30 طون وشريت حتى نتاع 100 باش نحتفلوا كاملين ان شاء الله. وحنا رجعنا لكم ولكن بلوك جديد. احنا غاديين عند خالتي عند حماتي حيت ضروري خاصو يمشي يصايب شي لوطو، وغير وصلنا حتى في الحوايج بدلنا فيس ميم با 10 دقائق في الدار، ميم با فيس تاع ونزلنا ودرت واحد الكيكه هي بحال تقريبا اللي وريت لكم الصباح البارح في الفيديو اللي فات. درت واحده اخرى باش نديها معايا في نفس النهار، يعني هذه راه العشيه فهمتوا. من وصلت من عند الخضار البيله بحال البيله الكيكه كنديها معايا غنوريكم. درتها في الساخه كنزربل وصافي قبلوا عليا وصافي صافي. المهم هذه هي البنات، شفتوا كي دايره غير عاديه، عمرتها لداخل بالفرomboise حتى هي، ودرت لها على الجناب هكايا الكريمه، وفي الوسط درت لها الكريمه ودرت لها فرomboise وهذاك اللي درت لي صايبت نتاع لا مايزينا والجيلاتين والفرomboise درتو في الوسط هكايا. فوالا شوفوا مسكين فؤاد لو بوفر ها هو هذا. وي واحد البون نوفيل هي اللي قلعتها ديجا، ها هي بياسه شوف. دابا خص تردها تركبها عاود. دوك الجديده راني ركبتها هنا، مي خصني ندير لها واحد الكليب كيجي هكا. هذاك هو اللي قلت لي، هذاك اللي صعيب. ابخي الديفو اون فيت ما جيبوش غادي يفهموا، يمكن ما نقولش. مي بون بلاش دابا راك تصايب وصافي. داكشي تكنيك. مسكين. شوف شفتوا واش عندكم الصاك لوي فيتو؟ ما عندكمش الصاك لوي فيتو تاخذ. دونك خصني نكون متاكد بلي داك الكليب كيقولوا له الكليب يكون داخل مزيان. والحدقه نتاع الفوزيه داير لنا مسمن، يا سلام يمي يمي. كوكو البنات، المهم انا رجعت لكم من بعد ما مشينا لليدل، من بعد ما مشينا عند حماتي، من بعد ما كنا نسمن، من بعد ما كلينا العشاء، من بعد ما درنا كاع داكشي، من بعد ما فؤاد صايب اللوطو. المهم اللوطو هي الفواتور، هي الطوموبيل، هي السياره. والله غيبان. المهم اليوم انا فرحانه بزاف. حيت علاش جبت لي غيعاوني في لا كويزينه. المهم هاد النهار جبت واحد المساعده، صراحه ما هي مرة ما هي راجل. جات واحد المساعده للدار اللي غتعاوني في الشقه. لا هي راجل. وي حسبتو مسيو. لا في الهيئه. المهم جبت لي غيعاوني في الدار، نقولوا تاراتاتا ابرا كدابرا. نقص لي ميزيتي باسكو كثيره. هوب زدت لها لا هكا سي بارفي. كان درتها قبيله. المهم البنات هذا هو اللي كنت باغيه نشريه وشريته. المهم خصني نمشي نجيب كاتر. شريناه من ليدل، راكم شفتونا مين كنا كنشريوه، غير درت لكم زعما المفاجاه انكم عارفين ديجا، فهمتوا.
ماشي مشكل. خديناه حيت وبغيت نشكر من هذا المنبر، ونشكر بزاف البنات اللي كانوا كيجيو عندي في الانستغرام وقالوا لي حياه ها فوقاش غيتحط، ها فوقاش غيدير، ها فوقاش. المهم كنت متردده شويه، واخا كنقول ها كنت متردده كنخمم. داك النهار مشينا لليدل، سمحوا لي قلت لكم داك النهار مشينا لليدل وما شفتو، قلت يا ذبحه يا ربحه، حياه وحده اللي كاينه. اللهم نضيعوا دوك الفليسات ولا يبقاو للراجل مورانا يمشي للقبري وهو يعاود التزويجه. كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه. كاينه. الله هذيك ما تاكل. المهم غادي نحلوه قدامكم باش تشوفوه، واللي بغاتو انا غنحط فيديو غدا، واللي بغاتو راه كاينين باقيين في ليدل، اللي بغاتو تمشي تاخذو. المهم داير 359 اورو، قولوا شي 80,000 ريال. فوالا راه في هذا الشكل هذا. شفتوا كي داير؟ هذا هو مسيو كويزين. هذا الفرشي. واو كنحل الكرتون. كنحل غادي نحلوه. خصنا نحلو كلشي ان ديريكت حنا. حطوا ليه هذا، نقلبوا هذا بحال هكا وحطوا تما. فوالا صافي كيبان. واه كيبان. نقص لي ميزتي بزاف يمكننا. يمكن واه. فوالا يا هذا شحال درجه. اش كاين تما؟ غنقول لكم شنو كاين تما. ما عقلتش، ما عرفتش، يمكن داك الكسكاس كاين تما. بغيت نقول لكم واحد الحاجه، حاولوا بقاو تشوفوا الكرتون مزيان هكا من تشريوه، باسكو شحال من الكرتونات شفناهم من يحلوا دوك ملي كيجيو لي كولي اونصومبل كيكونوا امبالي كلشي في خطر، هما كيديروا كومسا بهذا الكيتار. وشحال كانوا ضاربين عليهم كومسا، يعني قد يكون مخبوش من الجهه. وفؤاد حتى كيهزو كيرجع كيقول لي لا مخبوش خصنا نرجعوه. مخبوش خصنا نرجعوه، وكنرجعوا. ماشي كيجيبو حتى للدار زعما غير تما في المكازين. الي فيت. اخباركم من السبت وهو هنا. هاد نهار الاثنين قلت لكم من السبت وهو هنايا، حيت شريتو السبت انا في العشيه، واليوم الاثنين وما بغيتش نحلو حتى نحلو قدامكم اون فاس. هذا الكسكاس. كسكاس. يس. واو. ما بغيتي انت غير ميكا. شي ميكا باش تعرفوا البنات. يمكن هذا هو الفرق اللي كاين بينه وبين تيرموميكس. التيرموميكس يا تشري راه 1,200,000 البنات، غالي. باش دير الطعام هذا دير في كلش، الخضره مفوره، حيت فيه لي زيتاج يبان لك. تقد هنا دير اللحم، هي تدير الخضره، فهمت؟ مي هذا باش تعرفوا ميكا قاصحه. المهم كاين هذا يجي هنا، هاد الصينيه مثقوبه عاود، وهذا الغلاف زوين. غير هي ميكا باش نعاودها لكم، حيت يمكن هذا الترموميكس يمكن حديد على داكشي كيكون غالي. كاين كتاب كيجي معاهم هاد الكتيبات وهكا باش كيشرح لك كيفاش كيتستعمل. لا بغيت نشوف يوزن عندي القرايه. لا جا مع هذا سباتول، هذا ديالو باش كتحركوا به لداخل. حل هذا ثقيل باش يتجبد، دابا خصو يتقلب ولا خصك تجبديه. واه ثقيل. يلا باجي ندير كتزيري وانا كنجبد لك هكا. لا هذا مزيان. يس. واو كبير كمان. مشيت لبلاص. حنا عندنا الدار غير قدام. كبير على الدار. نديروها فاطمه. كاين الصق مزيان على الارض. غادي يتعمر بالزيت. واو. كيلصق قلبوها، كيحاول انك تقلبوا لهم جيتهم. والله كيلصق. واو هادو سي بيان، هذا كيلصق في الكوزينه. هادو
يصيب بعدا. المهم ها هو، ها هي تلفازتو écran tactile je pense. Je pense oui. كيدير يتحل. هذا انا وي ها الميكا ديالو هذا تاع هذا قاصح. هذا مي سي با ميكا يمكن. وي ميكا. سي ميكا مي فريمون قاصحه. زوين هذا شوف. مي هي تكون قاصحه باسكو هي اللي تشد كلشي. فيه واحد الشبيكه هنايا لدخل باش تفورها كاش خضيره زوين. يا بغيتو يديروها كاش خضره مفوره. هذا دابا كيفاش يدير يتهز. شوف ها فيه شي عبار. فيه عبار؟ وي بصح. واش نتاع الزيت ولا المهم غنشوفوا هادشي معكم كامل شي نهار غندير لكم شي فيديو شرح كامل عليه ان شاء الله. المهم هنايا كيخدم بالبريز صافا خلعني صحاب لي فيه غير هادشي تخلعت مي بون مي كومام ما فيهش بزاف شفتو البريز يعني خاص يكون هذاك ولا عندكم هذاك واحد مات ولا مات و50 هكا شي حاجه بزاف كنخلع لي فلوس صحاب لي فيه غير هادشي كندير كيفاش غادي نعرف. المهم كيهز 3 يطرو. هادو اللي كيفوت به الضو هنا كاين الضو شتي يجوا هنا اللي كيدور نخرج هنا سي با غاف ماكس. المشكل عاود واحد اخر فيه انه ما فيهش اليد بحال هكا ضروري تهزي كمسا صراحه لو كان فيه اليد كيكون براتيك مي بون زوين كيهز 3 شحال دخلت لي فيه كيهز البنات قلت لكم 3 يطرو خاصك تحاول انك تدخلو مزيان في هذوك البريزات. هذا كيدخل درت mettre en place le couvercle. Bah c'est bon, non? Comme ça, le suivant. Tu peux régler ici le temps en minutes. يعني كيقول لك هنا كتريغلي الوقت. Tu peux régler ici la vitesse de la lame. Tu peux régler ici la température. Oh ouais, c'est bien ça. Ouais. Tu peux régler les valeurs soit avec le bouton rotatif, هذا, soit en touchant le régulateur de l'afficheur à l'écran. دوري comme ça. Tu dois maintenir le bouton appuyé
aussi longtemps que le mode turbo doit être actif. Le mode turbo, je sais pas ce que c'est. Tu peux changer le sens de rotation de la lame. Ah ouais. Ah, même quand tu le Ouais, afficher la balance. Découvrez les autres fonctions. Auto, recette, réglage. Tu trouveras ces présentations courtes et d'autres sous les réglages. Muchas gracias. Prendre recette? Ouais. Importation de la recette. Commencer. Amande caramélisée à la cannelle. Waouh. Aioli. Aioli, ça veut dire. Ah, les donuts. Bagel. Baguette classique. Ah, يدير البان. يس كنت خايفة ما يديرش الخبز. كيدير الخبز. يس هذه فرحانة. Beurre aux herbes. Blanc de poulet bardé de lard. Hein? Blanc de poulet à la crème et aux légumes. Blanquette de veau. Bouchée à la reine. Bouillon de légumes concentré. Bouillon de viande concentré. Bouillon de volaille concentré. Boulette de viande à la grecque. Boulette d'épinards au parmesan et au beurre. Boulette de la sauce tomate. شحال كاين؟ Bah c'est l'infini quoi. Ah ouais. Bah oui. Attends. Des brioches. Waouh, هادشي كنت باغي هادشي سي بيان. Brioche tressée au raisin sec. Brioche classique. Voilà. Burger. Charlotte aux fraises. Cheesecake. Yeah, je suis contente. Chili con carne. Ah, des chips. Chips de tortilla. هذوك تاع لي مكسيك لا اللي كيتاكلوا مع لا كريم افيك فروماج. واش زعما يصنع لي شيبس ولا يصنع لا شوص؟ يصنع دي شيبس. بوتين. هذيك دي روسيت ابخي يديروا في الفران سي باغي يطيبوا لكم كوم سا لا. ميم ان شوكولا شو يديروا لك. بوتين. باه. اي بي دي دونك. دي دينك. كوكتيل بوم سوريز. حنا نبغيو نديرو ان جو. ان جو. ريغارد هنايا ما عرفتش يبان الكاميرا. المهم البنات هاي درت لي فخوي. درت الخوخ والشهديه والبنان وفرomboise. ما غاديش ندير معاهم لا سكر لا عصير. هذا نقطعوا العصير غنبقاو نديرو معاه الماء وصافي. غندير معاه غير الماء. ندير معاه واحد نص سيطرون تاع الماء صافي. حيت راه هنا كميه كبيره. قولوا هنا شي كيلو ولا تاع لي فخوي ولا ما نعرفت. صافي ندير معاهم الماء صافي. غنجربوه. يلا كبر. مي دروك واسمو نختارو هنا. ما غنختاروا والو حيت حنا باغيين نديرو غير بوحدنا. فهمت داك الغوصات نتاعنا غير عصير وصافي. ما غاديش داكوغ غادي نستعملو بغيت غير نستعمل الروبو نشوف كيفاش غادي يطحن العصير سيتو. ابخي من بعد ان شاء الله. شوف لي زو دور كيدير كلش البنات. كلش الروز. هذا دروك حنا ما بغيناش نكونيكتوه في الانترنت باسكو كيشد الوقت. خصنا نديرو ان كونت ايميل اي تو. مي ديجا فيه لي روسيت بزاف بلا الانترنت. فوالا بلا الانترنت ديجا راه فيه بلان تاع لي روسيت. كلش فلون شوكولا لا فاني فيه كلشي البنات. وي سي سا. وي un gratin. En plus c'est alphabétique. Les gâteaux, regarde les gâteaux. C'est alphabétique. احنا غير في الجي. ما كيتشوب يدير كتا كيتشوب. حمص يا شنو غندير حمص. سي بون. ناري فيه كلشي بنات. فيه كلشي. ليموناد على باستيك. انا البديخ. عندنا الدليع بليز والله. دليع نديروه غدا. نديروه مادلين. فيه كلش. مايونيز. يدير لك المايونيز. انا اللي عجبني انه كيدير البريوش كيدير الخبز. شي كونطونط صافي. دابا راني فرحانه. بحال مثلا الا نوطاو في مواليو شوكولا واسمو يدير كومونسي. قال لك توا فاسيل. كيعطيك لو نيفو دو ديفيكولتي. قال لك فاسيل 12 بورسيون يعني 12 40 مينوت. الا ندير كومونسي كاس كيفي. بريشوفي لو فور à 200 degrés. tu vois bon vas-y là je pense. bah oui. Beurrer un moule à gâteau. ندير الزبده.
mettre le batteur en place dans le bol هنايا انا. شوف انت ينفعك هادشي، يقول لك سخن الفران دير كلش باوي. ايه فوالا دونك جبرت السبابه باش انا غادي نو مي سيريوس. هذا هكا ما قال والو. لا مي قال لك بلي زعما راه محلول تو. تي سيغ ما سي با الظلام؟ ما حيت هذاك ما نقدرش نشعلوه. بون سي با كاف. المهم البنات كيبان لكم شويه الظلام سي با كاف، حيت خدينا هذاك باش درنا الضوء تاع هنا، ما قدرناش نشعلوا لامبولات الاخرين. غناخذ هاد لي فخوي اللي وريتكم قبيله، قلت لكم ما غندير عليهم لا سكر لا والو، غنزيد عليهم غير السيترون تاع الماء، لا عصير لا والو. لا عصير لا والو، لا عصير زعما العصير نتاع الشرا. لو كان عندي الليمون كنطحنطو، مي ما عنديش الليمون. غنزيد عليهم هذه نص سيترون تاع الماء. بسم الله. بسم الله. هذا نبلع هنا ندير وطا سي صا ولا وطا في الوسط. انت نبلع مليح. سير نبلع نوطا هنا بي. ايوا بسم الله. شنو قال؟ باش يطحن. سيتي سايي ديجا، سيتي سيكوند فويد. المهم واحد الحاجه ما عجبتنيش دابا من جربته، انه كيتهزز بزاف. سي بيزار يعني فريمون كتحسوا انه مخرخش، يعني واخا لا كاليتي تقيل، لا كاليتي تقيل، ولكن كتحسوا كيتزعزع. واش من داك الفوق جو سي با، ولا خصنا نديرو له توربو. سا فو دير خصنا نمشيو نشوفو ان جو كيفاش باش يديروا ان جو. واش يقول لنا توربو في لي روسيت ولا يقول لنا لا فيتاس. نقصوا على درك يمكن هاد لا فيتاس تاع لي ليغوم بيتيتر. نو يمكن توربو يدير بلو فيت. نو غنبدل عليهم هادي باش نشوف. شحال والو. Ouais, je pense que c'est turbo. C'est bizarre ça. peut-être كتبقى واطيه باش يدير. Mais c'est pas comme ça? Je pense. Ah ouais, parce que طحنوا فيه الساعة. Mais bon خفت انايا خلي هاد الصوت. ميرسي ان فيت خصك تشديه باسكو يتقلقل. Vas-y. لا زعما غير قلت لك. Mais ça fait peur. واحد المورسو. مازال المقسوم يبو طحنو مزيان، يعني مع الماء باش يجيك العصير بحال هكا فريمون. مع الماء في ديك الاخرى كيطلع الماء، هذا فريمون خلطت الماء مزيان. نجيب الكاس. ماشي حتى لي ليغوم طلعوه داروا لا موس سا بروند لا بلاص. ما جازين غادي نشوف اون روسيت نمشي نشوف واش خص توربو بوغ ان وي فازي سموسي ولا خاصو سكر شويه. سو سكور مي زعما لا تيكستور اللي بيان. وي لا تيكستور فريمون زوينه، احسن بهذاك اللي كيدير. سي فري. لا تيكستور طحنو مزيان. طحنو مزيان. لا تيكستور زوينه ونديري بحال هكا كيتباع. مي بون درنا له توربو ومنش مشيت نشوف لي بوم قال لك 9 حنا درنا له 10. حنا درنا 10 توربو ان فيت سي ما فيه. ان فيت من كتوطي في توربو هذا هذا كيمشي ا فون كيدور هذا فون. نقدروا نحرقوه، كنا نقدروا نحرقوه. با جو سي با جو بونس با مي ا فون زعما مي كتمشي ا فون سي 10 وبو هذاك سي 10 با صافا. با وي او بوم قال لك 9 مي شحال بلي مينوت ما عرفتش. بون وصلنا لنهاية بنات الفيديو. نعرف ان هذا الفيديو يكون جي طويل، مي بون تقدروا انكم تستافدوا من هادشي اللي شفنا دابا حنايا، حيت اول مره نجربوه ما عرفناش كي غادي نجربوه. نتمنى ان شاء الله الفيديو يكون يعجبكم. نتمنى ما تنسوش بزاف تاع اللايك. نتمنى كذلك تشتركوا في القناه الا كنتوا اول مره غتشوفوا القناه ديالنا.
نقول لكم نبغيكم، خير ربي نتلاقاو فين وفوقاش دوجيه وديما ضحكين. ديما ضحكين. سلامه.